لما تيجي تحلق انت وصاحبك المعفن ب10 جنيه بس. استنى يا اسطى. ايه؟ انا معيش فلوس. انا عازمك. طب انت عازمك انت معاك كام خور كده؟ انت معاك كام؟ معايا 10 جنيه. 10 جنيه؟ اه. لا دي تكفينا وزياده. ايوه ما انا هاخد الباقي. هتديها له كلها بقى؟ هاخد الباقي. لا باقي ايه يا عم؟ احنا عايزين نحلق بقى نعمل تنظيف بشره بالله عليك. هيتعود عنه لا يا عم نعمل تنظيف بشره واستشوار بقى وماسك ودنيا نخرب. ما هنديله بقى ناخد الباقي. لا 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 اديها له كلها عشان خاطر. نعمل المره الجايه يا عم نعمل تنظيف بشره بقى من العمر بقى. يلا بينا عشان خاطرك. عاوزك بقى ايه تحلق لي الدقن تمام، تحلقها خالص، وعايزك تعمل لي ماسك تمام، وتعمل لي تنظيف بشره تمام، وتظبط لي شعري من هنا كده مع استشوار. عايزك كده تحلق لي حلقه ما اتحلقتش لحد. خلاص تمام تمام تمام. طب احلق انت لازم تحلق النهارده عشان ننتهي له بقى. طب ماشي. كله بالفلوس بتاعتنا. ايوه
اروح اسوق بقى ولا استنى يا عم دول 10 دول كلها والله دي بس ما اجيبها في الكيس يا اسطى كتير يا اسطى يا عم مره من السنه بقى طب كده ازاي طب بص انا هروح كده هل اشوف ممكن يديني فكه او بتاع بس يعني حاول ما تتلوش لا لا انا هحطها في جيبه ممكن يقول لي ايه استنى اديك فكه كده يا عبد هشوفه كده جرب جرب كله تمام كده يا رجاله ولا عندكم حاجه ثانيه لا لا كله تمام تسلم تمام اتفضل بقى احسن اهو استنى ايه دي ده احسن الحلقه ليا انا وهو كل ده 10 جنيه انت مجنون يا ده انت هبل انت مجنون يا لا فين عملت ايه 10 جنيه انت جبت 10 جنيه بحلق بيه احنا بقى ايه بعد كل ده ما البحلق عند كل الناس بقى عند كل الناس بعد اللي انا عملته البحلق كمان بتاعتك يوم 4 جنيه كمان ايوه وانت تعالى بيه ها 10 جنيه انت جبت والله قلت له قلت له ايه ال 10 جنيه دي كتير انتوا كمان بتستظرفوا لا المحل عايز يتكرس وعايز يتنضف نضفوه بقى لا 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 مش انا ده ده كده ده مش كمان كتير ده انتوا عيال رخمه بقى يلا غرف ده خد مش قادر اطلع بره ايه ده انت عملت ليه كده انت اللي عملت كده ليه هو انا طبيعي تاني مش عارف طب خد منه 10 جنيه هو ده 10 جنيه ده مش عارف حاجه هنا ما تمشي غور